الشيء الأول عدم الإخلاص بالأعمال الصالحة. إيه، أنك ما تكون مخلص لله سبحانه وتعالى بالأعمال الصالحة. صح تقرأ قرآن، صح تذكر الله، صح تصلي التراويح، لكن ما في إخلاص، فيه رياء، فيه يعني عشان تشوفوني، عشان كذا. وهذه سبحان الله يعني مع وضوح النص ذكرها الرسول صريحة جدا. الحديث اللي يقول منكم من يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. هذا الحديث مشكل. بحياتي كلها أعمل بأعمال أهل الجنة، في آخر حياتي يوم يومين أو دقائق أو ساعات أعمل بعمل أهل النار وأكون من أهل النار. جاء تفسير هذه الرواية في حديث ثاني في صحيح مسلم، قال إن منكم من يعمل بعمل أهل الجنة فيما يظهر للناس أو فيما يبدو للناس. فالناس يشوفون أنه يعمل أعمال صالحة، لكن في حقيقة الأمر هو يعملها رياء، يعني شوفوني، فيظهره الله سبحانه وتعالى على حقيقته فيختم له بالخاتمة التي يستحقها. احنا الحين يا اخواني احيانا ترى من غير ما تشعر تستانس ان الناس يشوفونك حاط الخاتم بيدك، ودك انهم يشوفونك اني هنا في خلل، هنا في خلل. تستانس ان الناس يشوفونك انك تقرا القرآن، او ان الناس يشوفونك تصلي تراويح، او الناس يشوفونك تتصدق، او يعني شوف اول من تسعر بهم النار ثلاثة، وش المشكلة عندهم؟ الرياء. العالم والمجاهد والمنفق يقول يا ربي كنت أفعل هذه الأفعال لوجهك، يقول كذبت إنما فعلت إيه ليقال وقد قيل وقد قيل، فتحرم. يا أخواني ترى بينك وبين سوء الخاتمة، نركز شوي، بينك وبين سوء الخاتمة قضية الرياء. يقولون السلف يقولون مجاهدة النية أشد علينا من العمل. ركزوا يا إخواني، والله كلام عظيم حنا ما ننتبه له. يعني أنا لما أقول لك الحين مثلا قم الليل، أنت تقول قيام الليل صعب عندي. السلف يقول قيام الليل من أسهل ما يكون، عادي أقوم لو تبي 20 ساعة، لكن مشكلتي في معالجة النية، في أني أفر هذا الدينمو وأخلي العمل لله. النية تتفلت مني، أذكر الله شوي أبي لله سبحانه وتعالى فتفر النية، تقول عشان فلان وحاول فيها. سفيان الثوري يقول ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي أنها تتفلت علي. شفت اللي ماسك له شيء وتفلت منه يا أخي هذولا جبال، ترى أعمالهم الصالحة جبال بالعبادة والرسوخ والإيمان والثبات، حنا ولا شيء عندهم. مع ذلك ما نجاهد أنفسنا في قضية الإخلاص. الرياء يقول النبي عليه الصلاة والسلام أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. الرسول عليه الصلاة والسلام يخاف من أشياء كثيرة، أخوف شيء يخافوا علينا الشرك الأصغر. ما هو الشرك الأصغر يا رسول الله؟ قال أن يقوم الرجل يصلي فيزين صلاته لما يرى من نظر الناس إليه. هذا ترى كلام للصحابة، فما بالك بنا احنا. فالنقطة الأولى عشان تعتق نفسك من سوء الخاتمة وش النقطة الأولى ذكرناها؟ الإخلاص. جاهد نفسك، والله لو كان عندك عمل قليل بإخلاص خير لك من أن يكون عملك بملء الأرض لكن بلا إخلاص.